بلاستيك ماستر باك الحل الأمثل لتحسين نوعية الإنتاج الزراعي والزيادة في المردودية، هو شعار اللقاء التواصلي الذي نظمته شركة مايسادور المغرب بشراكة مع شركة ماستر باك اللبنانية. لقاء عرضت من خلاله الشركة نوعا جديدا من البلاستيك الزراعي مصنوع من مواد تمكنه من تأمين بيئة مناسبة لنمو النباتات، بالإضافة إلى قدرته على الصمود أطول أمام العوامل الصعبة للطقس والمناخ. L'émission et les valeurs d'Yana, c'est proposer des produits fiables avec la qualité qui est notre premier critère et des services performants au service de nos clients en leur apportant des solutions qui sont adéquates et qui leur permettent avoir des rendements et d'être rentables au niveau de leur exploitation. شركة مايسادور ماروك كاينة في نواحي دولة تيمة اللي مختصين في لا برودكسيون ديال المايس دو و لا فونت دو مايس بور لو فوراج سورغو لوزيرن او تورنسول. وعندنا واحد لاكارت ماستر باك ديال البلاستيك بور لي سير اغريكول اللي قبل ما ندخلوه للمغرب نبداو نبيعو فيه جربناه عندنا في لا كولتور ديال الفرومبواز ديالنا وكانوا لي ريزولطا ديالهم مزيانين والروندمون ديالهم مزيان. اليوم في هذا اللقاء التواصلي ورينا الفلاحه شنو هما الفوائد ديال البلاستيك اي سورتو لي كاركتيرستيك تكنيك ديال لو بلاستيك باش ما يبقاوش اللي جاي يبدا يبيع لهم اللي كان. بغينا نحيدوا مشي هذاك عطيني الثمن عطيني الديلي ديال البيمون، بغينا نقولوا لهم بلا اليوم البلاستيك اللي تستعملوا راه فيه وفيه. Lorsque la température est élevée, les rayonnements sont chauds, on réflecte plus d'infrarouge. C'est pour cela qu'on l'appelle couleur مبرد لأنه فوائده بفترة الصيف. نحن مصنع لبناني اسم الشركة ماستر باك. الشركة تنتمي إلى مجموعة اندفكو، شركة النمو والتطور الصناعي. هي شركة عالمية عندها حوالي 35 مصنع متخصصة بعدة مجالات، مجالات البلاستيك، الكرتون ومجالات أخرى. عندها وحدات صناعية موجودة مصانع بلبنان، بالسعودية، بمصر وفي الولايات المتحدة. نحن من أوائل المصانع بالشرق الأوسط يلي ابتدينا تصنيع البلاستيك الزراعي، فخبرتنا ترجع إلى العام 1979 في تصنيع البلاستيك الزراعي. نحن منصدر لأكثر من 60 دولة بالعالم وعندنا خبرة بكافة المناخات بالعالم، لأنه البلاستيك الزراعي منه بلاستيك عادي، منه مجرد غطاء يحمي من المياه ومن الهواء، عنده خصائص، عنده قيمة مضافة. الخاصة الأساسية للبلاستيك الزراعي هي تأمين المناخ المناسب لنمو النبات. هذا هو العلم، هيك مطلوب منه، لهذا وجدت الزراعات المحمية. فإذا القيمة المضافة من بلاستيك ماستر باك إنه يقدر أن يؤمن هذه البيئة المناسبة لنمو النبات. البلاستيك مصنع بطريقة يوزع الضوء بطريقة عادلة بشكل أن كل نبتة تأخذ نفس كمية الضوء، وبالتالي هذا ينعكس على النمو الخضري وعلى الإنتاجية. ثاني خاصية عندك خاصية الحرارية. البلاستيك ماستر باك هو بلاستيك حراري. بلاستيك حراري يقلص تفاوت درجات الحرارة بين النهار والليل. فوائده انه بفترات الشتاء وفترات البرد لما درجات الحرارة تقارب معدلات متدنية، يكفل هذا بلاستيك حراري عدم خسارة الحرارة داخل البيت، وبالتالي ينعكس على تبكير بالإنتاج وعلى حماية الإنتاج من الحروق من خلال البرد. وأيضا خلال النهار عندما تكون هناك حرارات عالية، خصائص أنه يعكس الأشعة المدون حمراء، وبالتالي يقلص دخول الحرارات العالية الدون حمراء إلى داخل البيت، ويجنب النبات من الحروق ومن المشاكل في الإنتاج وتفاوت في الإنتاج. الخاصية الثالثة للبلاستيك أنه معالج بطريقة مثبت بمواد مفوق بنفسجية ضد أشعة المفوق بنفسجية، تحمي البلاستيك من أشعة اليوفي الفوق بنفسجية، وتحمي
أيضا البلاستيك من المواد الكيماوية التي تستعمل في الزراعة كالكبريت والكلور التي هي مضرة جدا بالبلاستيك. ديمومة البلاستيك مميزة بماستر باك، ديمومة ل 24 شهر، ديمومة ل 36 شهر، ولعدة أيضا هناك عدة أنواع لتحمل مواد كيماوية، من مواد كيماوية قليلة كبريت قليلة إلى كميات عالية كالتي ذكرتها التي هي 3000 جزيئة بالمليون. أيضا قيمة المضافة أنه بلاستيك مصنع من مواد أولية خام ومن مواد غير تقليدية تنتج إلى إعطاء نوعية بلاستيك نوعية جودة ميكانيكية عالية. البلاستيك يمكن أن يتحمل قوة للتمزق، لا يتمزق بسهولة. أيضا مرونة البلاستيك، قابلية التمدد هي عالية جدا، وهي إحدى الميزات المطلوبة من البلاستيك الزراعي، لأنه يجب الأخذ بعين الاعتبار المعاملة الزراعية عند استعمال البلاستيك. إذا أعطيت للمزارع بلاستيك ذات جودة ميكانيكية متدنية يمكن أن يحصل تلف بالبلاستيك عند التركيب أو قبل نهاية المدة المكفولة. صيانة الهيكل هو أمر جيد بتأمين السلك الحديدي أن يكون نوعية جيدة، مفضل أن يكون مغلف بلاستيكيا لكي يتجنب الاحتكاك المباشر مع البلاستيك. بما يخص تخزين البلاستيك يجب تخزينه في مكان بعيد عن الشمس، في مكان بعيد عن الرطوبة، بعيد عن المواد الكيماوية المتبخرة التي يمكن أن تحتك بالبلاستيك. كل هذه الأمور إذا كانت على اتصال بالبلاستيك قبل استعماله ممكن أن تقلل من ديمومة البلاستيك. سلطنا الأضواء على هذه الأمور. نحن ماستر باك وشركة ميسادور على ثقة بأن يجب على المزارع أن يقتنع بأن هناك قيمة مضافة من المنتج، هناك إفادة من المنتج قبل أن يشتري. فقد كان هناك شهادات على أشخاص قد استعملوا بلاستيك ماستر باك، منهم ميسادور شخصيا لديه خبرة مع بلاستيك ماستر باك تعود إلى العام 2014، وهناك عدة مزارعين موجودين هنا في منطقة سوس قد استعملوا بلاستيك ماستر باك وقد أدلوا بشهاداتهم بما يتعلق بتوزيع الضوء، بما يتعلق بالإنتاجية، بما يتعلق بديمومة البلاستيك. فاش حطينا لي فيش تكنيك on a pris une feuille un stylo et effectivement on s'est retrouvé avec des différences sur les fiches techniques et nous aujourd'hui quand on vend on donne un document de garantie. اليوم احنا تندفع الفلاحه باش يشريو بالمتر مربع. علاش؟ حيت فاش تبغي تمونطي واحد لاسير ما تتمونطيش بالكيلو، تتقول خاصين نكوفري واحد لا سيرفاس ديال الارض، ولا سيرفاس ديال الارض فاش تبغي تعبرها بالمتر مربع، ومنها تستافدوا عاوتاني في بلاصه الكيلو تيضمن الثمن ديال المتر مربع ديالو. بحال دابا الا خاصو لاسير فيها 2000 متر راه تيخلص 2000 متر، ما تيخلصش 100 كيلو ولا 105 ولا 110، حيت كاينه واحد التوليرونس اللي غيدوي عليها السي باسام ديال ماستر باك يفسرها لهم في الديتاي، هي الكيلو بعد عندك واحد لا فارياسيون بين 5 حتى 7% اللي بعض المرات تزيك اكثريا بالزياده ماشي بالنقص. واخا في النهار الاول تيبيع عليه بالكيلو 1 كيلو، ولكن في الاخر ديال فاش تيكوموندي وتيصوب ليه الرولوات ديال لاسيرات تيجي تلقى راسو تيضرب في داكشي في النومبر ديال الرولوات وتعطي واحد الوزن اللي فاش يجي يضرب حسابه الفلاح تلقى راسو زايد شي واحد الثمن اللي ماشي بحال في المتر مربع. فاش نتفاهم انا وياه على المتر مربع داكشي اللي عبرت ليه هو اللي تيخلص، وداكشي اللي سول ليا اللي طلب ليا هو اللي تيخلص. الكارونتي ديال البلاستيك ماستر باك كاينين واحد لافيش ديال الكارونتي اللي تنعطيوها للكليان ديالنا والفلاحات ديالنا، وتنعطيهم واحد لافيش تكنيك اللي فيها كلهم لي كاركتيرستيك اللي تتمشي مع البلاستيك اللي تيبيعوا لهم. نحن على ثقة بأن كل ما قيل عن البلاستيك من خلال ما ذكر بالمحاضرة، من خلال ميزاته البصرية، من خلال ميزاته الميكانيكية، من خلال المواد المستعملة لحمايته ولتأمين الديمومة المطلوبة، هي صحيحة 100%،
ويبقى على المزارع أن يجرب هذا المنتج.